السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوغا شيف كيما تجبد على الهاكر ولا هاوليك حبيبي الوحش النائم. هذا الانسان خدم فيروس اسمه زيوس. هذا الفيروس هذا ينتشر عندك في الحاسوب ولا في التليفون ولا وغير مرئي، ما يبانش. انسى، موش حكاية تاع حمزة بن دلاج وقد يخدم بال BackTrack، وال BackTrack خدموا واحد. خلينا من هذا التمسخير يا والناس اللي عندهم العقل. déjà الله يبارك دماغه قد الماء، دماغه والله قد هم الناس. انا على بالي باللي top 10 في العالم رواسة كانش هذا. نشوف الاعلان هنا قالك حمزة بن دلاج من اخطر 10 هاكر. شو هذا؟ اتقي مولاك. سيد حاكم ال BackTrack، BackTrack يخدم بال order يا اخي، يخدم بال order. السلام عليكم. عنده la langue. السلام عليكم. شو جاي تخلط 10 من 16 يحكموه هو في غلطة تاع نوابة، في غلطة transfert الصوارد ال compte مضروب، وراح هزهم من تم، راح هزهم من تم. سيد حيوان ما حولهمش حتى ال crypto money. سيد منقل بو لا اله الا الله محمد رسول الله. يا والله comique، قسم بالله comique. راح حوس على الفيروس اللي خدمو هذا، راح حوس عليه هذا شكون. درك تعرف الرعب تاع الصح، الرعب ينبتهم لك. هذا مش يدير لك الرعب ديك الساعه، parce que حنا la plupart مقمرين خالصين. هذا شركات كبار، سوني، هذا يموتوا منه parce que ça y est هذا ياكلهم. ايا السلام عليكم. هذا هو المعلومه اللي حبيت نقدمها، هاي قدامكم الخاوه.